السلام عليكم شباب، اليوم راح نعلمكم شلون تلعبون بالبطل اسمه جراي اللي هو عنده صوت كان قلت له انشب. هالكورت المايع شلون راح اجلده؟ ايمك عليه يحط بيه وحده. هنا طلع الخباث ابلعها. هنا نحاول نتحرش بالشيل شوية. بويا عندها 10 قضت تكفر بيها. الزون حصاني لازم ابوش. هنا ضربت على روحي. شيت ماذر باو هالشير اليوم الا انتقم منها. بويا مات الشاقة. ارتاحت الدودة. خرب الشودان بالشريات. خلينا نجرب طوبة. اصلخها بوحدة ودق جهاز. اخذ الكل ابن اشوف الخطة شلون راح نقول. صبر على الطوبة ناوش هالصاحبك يقول الله ويدك. ضربة لو ضارط اشرف. اي المايك الله ويدك. وين انحصرنا؟ البريمو الاثول طاني اياها. شوفوا واحد من ورا وواحد من قدام شو تسوي. الطوبة على اليمنى بدك صبر وراها والحكة. اويلي عليك جيسوس. بس باوع للفزع القوي ابن المت. يا شباب لازم تعلمون للجهاز. ضارط هنا لازم تأيس. نرجع للسول اشرف. الله وجابك كولت. دق جهاز دقه بوحده. وهنا تروح لتسلم عليه. خطيه ما تتشاقى. الدولة تقول لك واحد قدامك. هنا ضربتين ولازم تشرد. ضربة للما يندل دربه. هنا اللي جاي يركع على شوية الاخ ويدق لي موطة. هنا غلطة واحدة وتسمع من ربك. خطيه خربت لي. هنا دمي تفلة وطلعت لك العمة شوشو. من رخصتكم شباب جل نعل.